قمنا بتتويق المكان وغلق الطريق البارح في الليل، والصباح كي طلع النهار حفرنا لقينا باللي القناة الرئيسية تاع مياه الامطار ومياه المستعملة une partie تكسرت، طاحت قديمة، هي على كل حال قديمة مخدومة بالحديد تكسرت. دوك راح نعاودوا راح نلحقوا ليها ونبدلوها ان شاء الله ونفتحوا الطريق في اقرب الاجال ان شاء الله. اليوم خدمنا الشيء العام اللي كنا H24 ما نحبسوش حتى نلحقوا المكان القناة، كي نلحقوا لها تبان لنا نجموا نديروا برنامج دقيق يتلحق ليها. تعرف مكسرة على متر على حنا على بالنا مكسرة شحال ما على بالناش، لازم نلحقوا ليها. كي نلحقوا عليها ونعريوا عليها يبان لنا. نعطيكم الصباح باذن الله ولا لحقوا كون عندنا ال programme وخدينا اجراء واحد اخر. هذه القناة راح نسقموها هنايا، راح نديروا قناة تعويضيه اخرى، نديروا زوج في مكان هذه.